يزي يزي، حط، ما عادش عندي بلاصه. اللي ما قعد لي شيء. به، استنى نزيدو شوية منها. سكرها و مش عندي نسكر، تحلت الكل. هيا سايب صالح توا، شنو حكايتكم انتم على الليلة؟ باش نوريك خرا هذا بالغدرة زاد. من هو؟ مشى. قتلتو. ايجا هو عندك ولا ناخوها ماني. هز هز، ما عادش عندي بلاصة. مسكرة. اي مش كيكة بار. ما في لا. ايواش لهنا نحطو توا، نرجعو للصغار. زعما تخطف وليه؟ والله خطفت. شني؟ تتشوف الصبر. هذه كيف يتعاملوا هما slabs؟ نعملو هكا 12 normalement يكفيو 12. يا معلم شكون هذا؟ انا مش بلاني يجي تكون creeper creeper. اقتلوا اقتلوا، يتفرج السيد، اقتل. ليه كان بينا والله، ليه كان شو يزيد يقربوا ليا ساعتين باش تقتلوه هكا تو. شو تخلوا سكر الباب. اسقنا هذه زاد وخرج بالشباك. اسقنا. باهي يا شنو توا نسمع في الزومبي وليت. ايه حشنا باللوحة ابو هاني. بلوحة اش تعمل بيه؟ حقي يخوض برا برا، جيب شوي لوح مالك. لا مش هيك، افهمني. باهي نمشي نجيب لوح توا. برا جيب لوح. نسمع في الزومبي يتحرقوا والله، خايف يجيني توا creeper اخر و بلبزة. Bon كيك ça va، مش خايبة، si ça va là pas mal. هاولي لا مش كيك، وما قلنا زوز كهو. OK هكا هذه تتحلب، هذه تتسكر. واش زوز منا معناها زويز هذم، هذه مريقلة. به باش نقعد ماشي للراجع للبير انا وللواحد مكجولية فدة. ناخذ الماء منا زعما، حقني نعمل سطل اخر. وين مشيت انت تو؟ قلت لي برا مشي يجيب لوحة. اي فانا جاي نحكي. مشيت. مشيت. ما نعرفش شنو. بس لازم نعمل بيه. Oh merde. ايوا شكاك شيء زي. به توا اخرى واحدة اخرى. اما باوس اما باوس اما باوس. انت باوس. باوس. انت باوس. انت باوس. ماكش باوس. والله على الاقل بنينا حاجة في ال épisode هذا، شوية جردة شوية واحد، حتى كان مش حكاية كبيرة ما على الاقل تتسمى حاجة. Bon هنا زعما نحط normalement نجم لهنا زح برشا ماء لازم. ايواش وكملتش انت الطاولة لقيت اللوح متاعك؟ ايه صحيح صح والله برشا مية. تاكل في الفقوس قاعدة؟ لا بالله يا حلوف. لا قال لي نكذب عليك، انا اسمع فيك تاكل في حاجة. اي ناكل في حاجة اما مش باهي يا سيدي باهي. باهي استنى هكاك. لا عاد هذيا ما تخطفش وقتها. تخطف والله باش تجي مزيانة حسن. هكا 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 نصلح جاردينية. ايه تصلح بالرسمي زح. اسطل اسطل. اسطل اسطل اسطل. اوه نسيت حكاية ميرداء. استنى استنى استنى. ادخل ادخل. توا واحد يحللها خراها. هات فقوسة هي تعاونك. ما عادش فما. نفسي فصع ايجا ما عادش نجم نجري انا. طلع ليك لا طلع ليك. هات على الاقل حاجة تتاكل. والله فما شيء كانش هذايا زعما. قلنا نعرف تاكل. جيب الفقوس جيب يا ما تقوليش ما زرعتش. تاخو فيهم ما تزرعوش. شي نفع حتى كعبة. حتى كعبة بجاه ربي يا حب الرسمي مزمر علينا تعرف عليه. خاطر ما عادش باش نلقاو. كان في ال village تلقاها الفقوس. ها؟ كان في ال village تلقاها الفقوس. هي نرجعوا على village اخر. مهبولة يا حباني يا حباني يا تخلي الدار فرد مرة. خليه اما غير والله يهرب بعد يخرى في فرشك تبدا تضحك زاد. خليه normal ديما باله واسع ويضحك. يسكر علينا الواحد. اهو قعدوا زوز هيا الحمد لله. هو مشى يا شجرة طلعت. ها؟ الشجرة طلعت. لا مش هي هذه exactamente. هذه تجي منا، لا هذه ما تجيش منا. به هذه جزيرة أخرى، هذه جزيرة أخرى، هذه جزيرة أخرى. به زعما نخليها هكاك ولا نسكرها؟ هل نسكرها خير خاطر هكا تظهر التراب خارج. bon نعملو هكا، نعملو هذه منها. نقص شوية من صوتك. هاي هكا ابرك مريض. به منور وين نحطو زعما؟ نحطو في هذه. بيه البرجلية نوارة هذه مزيانة على الاخر، لازمنا وحيد اخرين. مزيانة. ريت. وينو الطويل الاخر هذا؟ قدامه نحطو الصغير. هنا نحطو شوية ورد. نجمو نعملو خبز. اعمل خبز ايه، مش خاطر مش نموت انا يا. هاو مازال عنا شوية قمح. تمشيش تاكلوا القمح الكل وبعد تراسينا كيف كيف توا. تراسينا ما غير والله عاملة كلبة عملتها تعرف. نقصتني خاطر خوذ، خاطر ما عادش نجم نلقاو تو بزاف. عندي خبزتين. ايش نعمل لك توا؟ عندي خبزتين. ايش خبز خبزتين؟ خبزة واني اني خبزة وانتي خبزة. هات نرمي. شو وين نرميها؟ من جد؟ فيك انتي. انت جاتني. باهي. الجردة. باهي لازمنا شجرة أخرى. استنى ذي حطيناها وراء الواحد، donc لهنا تجي واحدة زادة. هذه لما like this مش شوية عظم ماشي برا نخليها تكبر كيك ميصيرش. باهي ولهنا bien sûr زادة لازم شوية جر. الجبل لازم يكبر شوية بصراحة. الجبل باش نزيد نكبرو. باهي هكا تجيب لنا بخرة. انا نجيبها. ها؟ انا هاني باش تجيبو باش ترى اما سفناريا. ضحك راك. ما فماش ما نلقاش مرة أخرى. ما تلقاش والله بلبصتها راك. نهار كامل هو يقرمش فك الواحد بعد يجي الزح. ما لقيت ما ناكل على خاطر باش نموت. يا خويا حاجة أخرى الزح. يا خونا كان أحسن حاجة اللي عنا منها. شنو تو أنا باش نحطو الواحد؟ عرفت كيفاش يا ولدي راني معلم. استنى زعما معلم ولا مش معلم؟ هاي معلم. طول شوية. نطول؟ فاش؟ الفيديو طولته. مش واحد برك هو، ما هو باش نقسمو كالعادة. باهي، لحظة لحظة، خلينا نكمل نحط النوارة الأخرى ونقص. استنى، azur هكا. الليل ليل جاي، ماكش باش ترقد؟ ها باش نرقد، استنى جيت. به، مالا نتصور النومة متاعنا زادا ال fin تاع l'épisode هذه اجا، مازال ما جاش الصباح، لازم الزوز نرقد في نفس الوقت باش الصباح يجي، فهمت؟ فهمت ولا؟ به، مالا بالنسبة لل épisode هذه يزي، mais قبل ما نوقفوا، سي That Guy زاد، مش That Guy، مازلت نقول That Guy، سي Gamer Forever يحب يقول لكم حاجة. به، لا، نحب نشكر أول حاجة Gamers of Tunisia. اللي هو انا. نحب نشكر على خاطر جايب لي برشا fans، ساعدني حسيلو. في ال chaîne نتاعو نتاع. ونحب نفسر برشا عباد ما فهموش اش معناها no commentary. ال chaîne نتاعي راهي no commentary، يعني عاملها no commentary. معناها بلاش commentaire للناس اللي ما يفهموش l'anglais ولا حكايه كيك. خاطر اني ما نحبش نتكلم. حشام خاطرو. لا، مانيش حشام. تفلك تفلك. باهي، وكاو خاطر déjà انتوما، نعرفش كان انتوما ولا عباد اخرين، قالوا له في ال commentaire شبيك من غير صوت، شنو يعمل من غير commentaire، وكاو هذيك هي الحكايه اللي حب يقولوا لها. و bon، مالا مع هذا الكلام، ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم. bien sûr كان عجبتكم خليوا لنا j'aime ولا commentaire ولا اعملوا abonnement لل chaîne نتاعي ولا نتاع Gamer Forever، bien sûr ال lien كالعاده في ال description. ومع هذا الكلام نقول لكم الى اللقاء، بالسلامه، وان شاء الله نتقابلوا في ال épisode الجايه. هاي.